السلام عليكم وحش. عليكم السلام حبيبي، نورك. اقول لك اليوم جاي اشوف فيديوهاتك عود ترند وهاي تلعب ما ادري شنو. ايه. ترى انت ما الصراحة يعني منصدم بيك، معقول انت iPad 6 حبيبي؟ والله iPad 6، كان ايش قلنا لك على iPad Pro؟ يا اخي هسه انا iPad Pro وما جاي يصير نفس لعبك، اكو سر. بعد كل واحد وسلوك لعبه بعد. ام تضحك على متابعينك، انت ومتابعينك مطايح يعني. والله ما ادري، والله اريدك room بالله. شنو ليش تتجاوز؟ ما ادري شو التخابص، روحك تضحك على المتابعين ذولي الزمايل وما ادري شنو. ليش تغلط بابا؟ بابا بس مرة خلصت هسه انت دزيت طلب مثل اوادم، okay؟ وافقت عليك، okay؟ وقلت له واحد تختار، تمام؟ هسه يلا خوش. بس بابا سؤال هسه انا متفق وياك؟ من جيت اتفقت وياك؟ لا. لا حلو. لا. معقول هسه انت تجاوزت علي وجاوزت على المتابعين، بس بابا والله العظيم راح اخليك ما تشوف من الصدمة. تمام؟ هسه تعال room الميدان، با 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 الميدان يا حميدان، واذا قصيتني بعد اللعبة ما العبها. يلا تعال. يلا تعال بس بابا يلا راح اوريك شنو معنى وحش، okay؟ انت ومتابعينك يلا. يلا تعال سوا. يود السلام عليكم. يولد بعد ما يحتاج، شفت الولد ايش قلب، بس ولد انا شلون تارك دم ومحول لعبه يعني عبارة بس كلاسيك. انا ردت انزل لكم game classic، بس يعني الحظ الولد جابه بعد وياي بعد ما ادري. يولد اي واحد يدق بيكم اتذكروا نتوحش بظهركم، بس ما طول يعني غلط على المتابعين وكذا، انا ضجت هنا قبيت عليه. يولد ما اسولف لكم ايش سويت بيه، يولد بس شوفوا بالاخير ايش سويت بيه، حصرت مال المقار. خليكم الفيديو وحطوا.